16 يوم ما كنا نقدر نحكي كلمة واحدة. إذا أنا أتكلم كلمة من منطقة لمنطقة اللهجة تتغير. إيه، وأنا ما كان بدي يعرفون أنا من وين. إذا أنت تجي تحكي معها عربي يسألك من وين أنت، هذا أول سؤال، من وين أنت؟ أشتغل أنا من بغداد رايح لفلسطين. يهودي يهرب الفلسطين، عند هذا رأسا يخبرون للشرطة. اسمي عزرا، جيت من بغداد سنة 46. ايش قد عمرك؟ 91. كنا ساكنين بحارة يهود وأسلام، وكان عندنا يعني يقدرونا يفضلونا. اي حارة؟ عباس أفندي اسم الحارة، بجنب شارع الأمين. كنا مبسوطين، بس بعد ما تعدوا علينا الفرهود قررنا احنا نروح لفلسطين. هاي الدولة اليهودية حضرنا حالنا. كان عندنا دكان بشارع الرشيد، غاروا على اليهود، كسروا أبواب البيوت، نهبوا، قتلوا. راح ضحايا ببغداد لحالها بس تقريبا 200 يهودي و2000 جرحى. نهبوا وغصبوا النساء، وقفوا ببيتنا وحفظوا علينا. مين؟ الشوفير تبع عبد الإله، هو وأخ مرته هذا. والحمد لله نحن نجينا من الفرهود، ما دخلوا لبيتنا. القرار بالعائلة تبعنا، أنا الصغير بالإخوة، كل إخوتي الكبار وبابا، يعني قررنا نطلع من العراق، نسيب العراق. الفرهود كان 41 سنة 41. بعد سنة استبدت الحركة الصهيونية، أنا كنت بعد ولد. الحركة الصهيونية كانت تأخذ من عمره 15 سنة، ومن دخلت سنة 43 للحركة الصهيونية كذبت بعمري. أنا عمري 15 وأخذوني. بدنا نسافر لفلسطين، وعلمونا نقرأ ونكتب بالعبري. بعد ما كان الفرهود هذا خلنا ما عندنا المسلمين هددوا علينا. الفرهود كان بالعيد، استبدوا يهددونا. هذا كان عيد الصغير، استنوا العيد الكبير. شو هذا عيد الكبير؟ يعني بيكون فرهود كثير أكبر. هددوا علينا وخفتوا؟ معلوم خفنا. والحركة الصهيونية أخذت كثير شباب وابتدوا يعلموهم بالبيوت، استعمل بالمسدسات، بالقنابل. يعني كل هاي كانت
حركة سرية خالص. وايش كان الهدف منها؟ الهدف منها يجي يوم إذا يكون يتعدون علينا فرهود مش فرهود ندافع على نفسنا. وطلعنا قبل ما يكون حركة انقلاب ضد اليهود. أنا جيت كنت سنة 46. ولما طلعت انت شو اخذت وياك؟ شو اخذت؟ حواسل علي ولا شيء. أخذت كم دينار معايا وطعنا لي هذا اللي كان المهرب اللي ويانا المسلم. في عرب كثير ما يفهمون ليش كل اليهود تركوا العراق. اليوم الجيل الجديد يسأل ليش تركوا يهود العراق. ما أظن يعرفون ولا شيء. طب شو تقولهم؟ ما أظن. اليهود تركوا صار عندهم دولة وهربوا من عندنا الدولة تبعهم. يعني مستقبل ما كان في مستقبل في لا ما شفنا مستقبل. وللكليات الطبية الهندسية هذا كان ممنوع ما كانوا يدخلون يهود. يمكن بالطب كان قانون ياخذون 2 يهود بالسنة. شو مشتاق تشوف في بغداد؟ مشتاق أشوف البيت اللي سكنت فيه. مشتاق كل البلد نزورون نشوفه. لو صار سلام مع العراق تسافر؟ إذا بيصير سلام البلدة الأولية العربية لتسافر البغداد. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.